بسم الله الآب الخالق الحكيم الناطق بالكلمة الحي بالروح الإله الواحد آمين. سلام ونعمة معكم أحبائي المستمعين والمشاهدين على قناة النور من المشرق في حلقة جديدة، والرد على الذين دعونا إلى الإسلام، ومنها الرد على أسئلة المسلمين عن المسيحية والعقيدة. في هذه الحلقة سنتكلم عن من هو المسيح باختصار، أي يسوع المسيح ربنا وإلهنا، والنبوات التي جاءت عنه، لنوضح للأخ الذي دعانا إلى الإسلام أن يعرف حقيقة من هو كلمة الله الذي جاء في قرآنهم. فكثيرا ما تختلط الأمور على المسلمين، فيقول عن الله تعالى إنه اتخذ امرأة وولد منها ابنا. هذا ما يعتقدونه أن عقيدة المسيحية مبنية على هذه الخرافات، التي هي خرافات بشرية ولا أساس لها، تأتي من عقلية فاسدة وغير روحانية. فنقول من هو الذي أتى بهذا التجديف عن الله؟ وأي مسيحي سمعتموه يقول إن الله اتخذ امرأة وولد منها ابنا؟ فأي مسيحي يكرز بهذا الكلام إن الله اتخذ امرأة وصاحبة وولد منها ابنا، فهذا تجديف وكفر وليس له علاقة بالمسيحية. وأنتم يا أهل الفقه المسلمين تعرفون أن في كتابنا لا يوجد مثل هذه التجاديف والكفر والتدليس في الكلام، فأرجو أن لا تدلسوا وتزيدوا على ما أوحى الله إلينا. إن يسوع المسيح هو كلمة الله الذي ظهر بالجسد لأجل خلاص العالم وخلاص البشرية من الموت ومن خطيئة آدم التي ورثها نسل آدم، التي هي البشرية بأكملها. والمسلمون يعرفون هذا جيدا، ويعرفون أن يسوع المسيح هو كلمة الله، حتى جاءت في سورة النساء الآية 172: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروحا منه، فآمنوا بالله ورسله. فإذا كان المسيح هو كلمة الله كما يوضح القرآن وروحا منه، فهذا يعني أن المسيح هو الله المتجسد الظاهر بالجسد للبشرية، وليكلم البشرية ويخلص البشرية. فيأتي السؤال الثاني من المسلمين: أما تعتقدون يسوع المسيح هو ابن الله؟ بهذا يا أخوة المسلمين نحن نعتقد ونشهد ونسجد له، لأنه هكذا تعلمنا من المسيح كلمة الله نفسه في الإنجيل والتوراة والأنبياء أنه ابن الله، ولكنها ليست بنوة جسدية كما يعتقد المسلمين أنه اتخذ صاحبة وولد منها، أن الله اتخذ صاحبة، بل هي ولادة إلهية أزلية لا تعقل، عجيبة، كيفيتها تفوق العقل ووصف اللسان، لأن الله لا يدرك من ناحية البشرية ولا كيفيته واتصافه بصفاته، إنما نؤمن به على ما في كتبه الثابتة صدقها كما يليق بالولادة الإلهية، لأن الله روح. فيأتي السؤال: فما هي الولادة الروحية وكيف يتم ذلك؟ إن كلمة الله الابن يسوع المسيح هو مولود قبل الدهور، أي فوق الأزمان، فلا نستطيع أن نفحص عن هذه الولادة. من يستطيع من البشر أن يدرك ذات الله
وجوهره سبحانه، لأن الله غير مدرك في صفاته، ولكن نأتي بالمثل مأخوذ من الخليقة، فكولادة الكلمة من النفس، وتولد الضوء من الشمس، وتولد الحرارة من النار، لا تولد جسدي ولا عن طريق شراكة أو علاقة جسدية، إنما هي ولادة روحية، لأن الله روح، والساجدين له ينبغي أن يسجدوا له بالحق والروح، أي بالروح القدس، والحق هو كلمة الله. فلنفهم هذا الكلام ينبغي أن نطهر قلوبنا وأسماعنا ونقدس ألسنتنا بالأخبار عن أسباب البشارة الطاهرة المقدسة، ونصدر بعض الشهادات التي هي من الأنبياء الطاهرين الذي استودعهم الله سره وكلمهم بوحيه، وأمرهم بأن يخبروا الناس بما سيكون من أكمل نعمة عندهم، وإتمام تفضله عليهم ببعث ابنه الحبيب الذي هو كلمته التي خلق بها العالم. وهذه الكلمة اتخذ جسدا بشريا وصار إنسانا مثلنا ويشابهنا بكل شيء ما عدا الخطيئة، يوجب له بذلك المجد والسجود والطاعة في كل حين، لأنه الله المتجسد. أما من حيث هو كلمة الله فمولود من الأب ميلادا أزليا فوق الأزمنة، فهذه الولادة ليست كالولادة الإنسانية يا أخوتي التي ينفصل فيها شخص عن شخص كما ينفصل طفل عن أمه، فهي ولادة أزلية ليس فيها لا انفصال ولا انقسام، بما أنه كلمة الله. وأما من حيث ناسوته فمولود من العذراء مريم القديسة، بما أنه إنسان في زمان محدود معروف بغير جماع، أي بغير زواج ولا انفكاك في حضورية مريم. فيأتي السؤال ويقولون كيف هو أزلي وولد زمنيا؟ يا أخوتي، إن كلمة الله بما أنه إله اتخذ من مريم جسدا بشريا في اتحاد بين الطبيعة الإلهية والطبيعة الإنسانية في شخص واحد، يسوع المسيح ابن الله الحي. هذا إيمان كنيسة المشرق من البداية وحتى هذا اليوم، هو إيمان رسولي ومقدس. فيقولون المسلمين إذن هما ولدان وليس ولد واحد. نحن نؤمن يا أخوتنا ونقر بأنه واحد لا اثنان، لسنا ننظر إلى الجوهرين أي إلى الطبيعتين هما ابنان، أي لا يعني يسوع المسيح هو شخصان، وحاشا أن يكون هذا، لكنه مسيح واحد، ابن واحد، ذو طبيعتين إلهية وبشرية. اتحدت الطبيعة الإلهية بالطبيعة البشرية، من حيث اتحدت كلمة الله مع ناسوته في شخص واحد، ونسميه بالآرامية خابرصوبا، أي شخص واحد أو الوجه الواحد، يعني الشخص الواحد، ليس هما اثنان، بلا انفصال ولا امتزاج ولا انقسام بين الجوهرين. فيرجع المسلم ويقول فإذا كان المسيح واحد ليس باثنان، وإن كان اثنان ليس بواحد. يا إخوتي، أرجو أن يعطينا الرب الفهم لنفهم هذه الكلمات وهذه الولادة وهذا الاتحاد والتجسد، لأنها أشياء إلهية. فللأخ المسلم ليفهم هذه الأشياء أرجو أن يصلي ويطلب إلى الله أن يفتح ويريه الحق، والرب سيفتح له ويعرف الحق ويفهم هذه الأمور الإلهية، لأن الإنسان العادي لا يستطيع فهم أمور الإلهية إذا كان الله لا يكشف عنها له. فإذا أراد الإنسان سيكشف الله، لأن الإنسان مخير وليس مسير من ناحية الخلاص. وكما أن الإنسان واحد متحد من جهة التركيب والوجه، وهو اثنان، أي الإنسان الطبيعي وفيه الطبيعتان مركبة، روحية وجسدية، نفسانية وبشرية، ليس هما إنسانان
ولا شخصان، إنما طبيعتان خفية وظاهرة. الخفية هي روحية والظاهرة هي جسدية، هما طبيعتان مميزتان، أحدهما مركبة ومنظورة الذي هو الجسد، والأخرى بسيطة وغير منظورة الذي هو الروح. هكذا كلمة الله بتجسده صار ذو طبيعتين مميزتين، أحدهما إلهية والأخرى بشرية كما قلنا. مع ذلك لا يزال أن يكون مسيحا وابنا واحدا من أجل وحدانية شخصه. فقال الله على لسان موسى في التوراة في سفر التكوين أن يعقوب المعروف بإسرائيل الله لما قربت وفاته دعا أولاده كلهم فباركهم وأخبرهم بما هو مزمع أن يكون في آخر الزمان، وأودعهم هذا السر، ولم يزال يبارك واحدا فواحدا حتى انتهى إلى يهوذا الذي وحد أبناء أبينا يعقوب، الذي من نسله ولدت المغبوطة والقديسة مريم أم المسيح المخلص كلمة الله. فقال عن يهوذا: إياك يحمد إخوتك ويداك على قفا أعدائك، يسجد لك بنو أبيك. شبل الليث يهوذا، من فريزة صعدت يا ابني، جثى وربض كأسد وكلبوة، من ينهضه؟ هنا يتكلم عن الصليب وعن التجسد، ويشبه المسيح بالأسد الذي هو من سبط يهوذا. ولا يزول القضيب من يهوذا ومشترع من بين رجله حتى يأتي الملك وله يكون خضوع الشعوب. تكوين الإصحاح 49. وهذا كله نبوة عن المسيح الذي سيأتي ويملك على إسرائيل، ولكن إسرائيل لم تؤمن به فصلبوه ومات وقام في اليوم الثالث. فانظر في هذا الكلام نظرا روحيا، هل تليق هذه النبوة من ذلك الشيخ المبارك إسرائيل على المسيح مخلص العالم؟ لأنهم هو الخارج من يهوذا بإنسانيته، أي تجسد من سبط يهوذا، وله خضع بني إسرائيل لما دخلوا في دعوته، وصارت يد الروم التي هي يداه على قفا من عاداهم بني إسرائيل، أي الذين لم يؤمنوا به، الذين جحدوا ربوبيته وكفروا بألوهيته، فقتلهم الروم ومزقتهم كل التمزيق، فلم تقم لهم قائمة حتى أحرق هيكلهم. وهو الذي بعث من بين الأموات حيا بعد 3 أيام من صلبه، وهو الذي سجد له بني إسرائيل حيث رأوا العجيب والآيات التي أظهرها بينهم. وهو شبل الليث، لأنه ابن الله القوي العزيز الجبار. لم تزل النبوة ترادف في بني إسرائيل حتى جاء المسيح رجاء البشر الذي أنبأت عنه النبوات كلها. فانقطعت النبوات عن يهوذا وبني إسرائيل، فلم يقم نبي بعد مجيئه، وإياه كانت تنتظر الشعوب، وله كانت تترجى الأمم. كما أنه لا معنى لمجيء الرسل بعد طلوع الملك المنتظر عليهم، أي المسيح الذي أتى لخلاصهم وسيأتي لدينونتهم في المجيء الثاني. كذلك لا معنى للأنبياء بعد ظهور الإله المسيح الذي هو بالحقيقة ملك وكاهن الله العالي والله المتجسد، كما سبقت الأنبياء وسمته ملكا. وتنبأ عنه زكريا النبي أنه قال: ابتهجي جدا يا ابنة صهيون، واهتفي يا بنت أورشليم، هو ذا ملكك يأتي إليك، وهو عادل ومنصور وديع وراكب على حمار وجحش ابن أتان، ويتكلم بالسلام للأمم، وسلطانه من البحر إلى البحر، من النهر إلى أقاصي الأرض. سفر زكريا في العهد القديم الإصحاح 9. وهذه الآية تتكلم عن عندما أتى المسيح ودخل أورشليم وركب على حمار وعلى جحش ابن أتان. وهذه النبوة كانت
وتمت في المسيح الذي هو الملك. وكانوا بني إسرائيل وملوكهم يركبون على الجحاش والحمير كما ركب داود والذين من بعده. فهل تصدق هذه النبوة إلا على المسيح؟ إنه جاء بالبر والخلاص والتواضع، ثم أباد بمجيئه من أورشليم التي هي صهيون جميع من كانوا فيه من المراكب والخيل المعدة للحرب، وانكسرت القسي التي هي من الآلات القتال والدالة عليها. وركب جحشم ابن أتان تواضعا وكلم الأمم الذين هم الشعوب بالسلم والأمان، وأدخلهم في ميراث دعوته وجعلهم أبناء لملكوته التي هي في السماء الموعود بها من الله تبارك اسمه. وهذا داود النبي وهو لسان الله يقول مصرحا: الرب قال لي أنت ابني، أنا اليوم ولدتك، اسألني فأعطيك الأمم ميراثا لك وأقاصي الأرض ملكا لك. مزمور 2 الآية 7. أي أنهم مزمعون أن يدخلون في دعوته وطاعته، أي المسيح، وأن سلطانه يمتد إلى أقاصي الأرض كما نراها اليوم. قال أيضا: فالآن يا أيها الملوك تعقلوا وتأدبوا يا قضاة الأرض، واعبدوا الرب بخوف واهتفوا برعدة. قبلوا الابن لئلا يغضب فتبيدوا من طريق، لأنه عن قليل يتقد غضبه، وطوبى لجميع المتكلين عليه. مزمور 2 الآية 10. ومعنى ذلك: اقبلوا ما يأتيكم به الابن الذي هو كلمة الله وهو المسيح ويقوله لكم، فإنكم إن لم تقبلوا ذلك فغضبه يهلككم، لأنه بعد قليل يشتد غضبه على اليهود الجاحدين لإلوهيته، على الذين لم يقبلوا منه من قال فهلكوا، وبدد شملهم. وطوبى المتكلين عليه، أي المؤمنين به والمصدقين لقوله. وقال أيضا داود: قال الرب لربي اجلس عن يمين حتى أضع أعدائك موطئ لقدميك. يرسل الرب قضيب عزك من صهيون وتسلط في وسط أعدائك. مزمور 110. فأفهم قول النبي داود، فإنه فيه سر يحتاج معرفته كل ناظر في كتبنا هذا ليصح عنده الأمر. فأقول إن عادة العبرانيين منذ عهد موسى أن لا يحرفوا، إن الأحرف التي يكتبون بها اسم الله أحرف منفردة لا يكتبون بها شيء غير ذلك. ففي قول داود عن الله قال الرب لربي هما اسمان مكتوبان بالأحرف التي تسمى المنفردة، التي لا يكتب بها إلا اسم الله. فهذا عند اليهود والنصارى وهم أمتان متعاديتان. وتجده تصريحا لقوله وقال الرب لربي. وقال في موضع آخر: لأنه أشرف من علو قدسه الرب من السماء إلى الأرض، فنظر ليسمع أنين الأسير ليطلق بني الموت. مزمور 102. ومعناه موت الخطية الذي هو عبادة الأصنام وعدم الإيمان بالمسيح كلمة الله، وانقطاع الرجاء من موعد الحياة الدائم إلى التي بشر بها المسيح مخلصا أنه يعطينا إياها يوم القيامة. وقال لكي يحدث في صهيون باسم الرب وبتسبيحه في أورشليم عند اجتماع الشعوب معا والممالك لعبادة الرب. مزمور 102. فقد كملت نبوة داود هذه: في أورشليم تجتمع الأمم يمجدون اسم الرب، أي اسم الآب والابن والروح القدس، ويمجدونه بأنواع التمجيد وأصناف التسبيح بالألسنة المختلفة واللغات الغريبة أناء الليل والنهار. وقد جاء من البلدان الشاسعة وجميع أقطار الأرض البعيدة. وهذا إشعياء المغبوط قد تنبأ قائلا: شددوا الأيادي المسترخية والركب المخلعة المرتعشة، ثبتوها وقولوا لخائفي الرب لا تخافوا، وذا إلهكم الانتقام يأتي، جزاء الله ويأتي ويخلصكم. حينئذ تنفتح عيون العمي وأذان الصم تنفتح، حينئذ يقفز الأعرج كالأيل ويترنم لسان الأخرس. إشعياء 35. وقرآنكم يشهد أن المسيح إله قد فعل هذا كله، وأنه قد أبر المقعد الذي كانت قد أتت عليه
38 سنة، فقال له قم واحمل سريرك وامشي. إنجيل يوحنا الإصحاح 5. فقام عاجلا ومضى، وهو الذي أبرأ الأبرص والأخرس والأبكم والمعتوه. وقال إشعياء النبي أيضا في موضع آخر مشيرا إلى مولد المسيح: يعطيكم السيد نفسه آية، هو ذا العذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل، أي الله معنا. هذا معناه. فأي شيء يكون أكثر توضيحا من هذا؟ إنه الإله المتجسد. فهذه بعض النبوات التي تنبأ بها من العهد القديم والجديد. الأنبياء القديسون عن مجيء السيد المسيح محيي العالم، وكنا نريد أن نزيد من الشهادات، ولكن فيما أتيناه كفاية لمن يعاند الحق ويظلم نفسه. والرب يبارككم ويفتح عيونكم يا أخوتي. صلوا من أجل أنا المشرق، وصلوا من أجل خلاص نفوسكم لتعلموا الحق، لأن الفرصة هي في هذه الحياة مرة واحدة، ثم تأتي الدينونة، وسيقف كل إنسان أمام المسيح الذي سيدين كل إنسان حسب أعماله. والرب يكون معكم. آمين.